السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة ان شاء الله. اليوم جيت نبارطاجي معكم وصفه تاع المحمر على طريقه الغرب الجزائري تاع وهران، كيما تاع العراس، يجي بزاف بنين. تبعوا معايا الوصفة. هنايا جبت deux morceaux تاع la viande، اللحم ديروا كيما تبغوا la quantité اللي عندكم، ديروا ملحوه مليح. الملح ماذا بكم تملحوه غاية باش يجيكم شباب، parce que الا جاكم مسوس ما غاديش يجي بنين. زيدوا له شوية تاع كركم ولا شوية زعفران، اللي ما عندهاش زعفران دير كيما انا، درت شوية كركم، شوية سكنجبير وشوية فلفل كحل. هادو هما les épices اللي درتهم. وديروا مغرف تاع السمن، ذوبوه شوية وديروه. انا ما كاش عندي السمن، درت الزبدة ذوبتها وزدتها. ومن بعد طلو غاية هذاك اللحم تاعكم، دخلوا غاية هذوك les épices فيه ولا هذاك الدهان وكاع. ايا ومن بعد زدت هنايا معاه البصل، درت حبه بصله طحنتها وزدتها معاهم ثاني، دخلتها فيهم غاية في داك اللحم. ومن بعد هاد la marinade تبغوا توجدوها ليلة avant ومن بعد ديروا هذيك الغدوه، تبغوا ديروا غي مهم قد ما درتوها قبل قد ما تطلق لكم تجي بنينه. انا درت هنايا غير واحد زوج سوايع ولا قبل ما نطيبه، هذا ما كان. وهنايا رحت نوجد اللوز تاعي، جبت كمية تاع اللوز، مهم ما يهمش كمية، ديروا شوية تاع اللوز غير هكا باش ال décoration. وجبت درت الماء حميته غاية، غليته وزدته في داك اللوز. غادي نخليه كيما هكا شوية باش يتنفخ ونقلع له القشرة. شوفوا هكا يجيكم ساهل تقلعوا له القشور تاعه. المهم هنايا قشرته ونشفته هكا شوية، ومن بعد رحت قليته في شوية تاع الزبدة مع شوية تاع الدهان على نار قليله هكا، بديت نقلي فيه. ومن بعد درته في papier absorbant هكا باش نشفه، باش نحرقوا لي شي حبات هنايا غفلت عليه. نشفو غير papier absorbant وخلوه على جهة باش ديكورو به من بعد. وهنايا رحت نطيب اللحم تاعي، جبت cocotte-minute درت فيها شوية تاع الزيت غير شوية، parce que déjà رانا دايرين الدهان في اللحم، وانا اللحم تاعي ما فيهش الشحم بزاف، c'est pour ça كثرت شوية الدهان. نتوما لا كان مشحم ماذا بيكم ما ديروش كاع، ديروا غير فتيته هكا على البنه تاع السمن، هو السمن خير، السمن ولا الدهان غير على البنه. وهنا قلت لكم درت شوية زيت وحطيت هذاك اللحم تاعي، قليته، بديت نقلي فيه هكا على نار قليله شوية هكا. ومن بعد مرقت بالماء حامي. هنا التمراق مرقو قد ما تغطوا اللحم تاعكم، هذا ما كان، ما تزيدوش بزاف، خاطر كون تكثروا الماء ما غاديش يجيكم شباب، غير على حسب الماء الاخر تاعكم. وديروا عود تاع قرفه، عود تاع قرفه اساسي يطلق البنه. ومن بعد هنايا غير تغلي لكم ال bouillon تاعكم، بلعوا la cocotte وخلوه على نار قليله يطيب في غرده ويتجمر باش يجيكم بنين. وهنايا رحت نوجد الكفتة باش ندير les boulettes. درت كفته، درت معاها نص حبه تاع بصله râpée، درت معاها ملح فلفل كحل، هذا ما درت في les épices، ودرت صفار بيضة باش تجيني les boulettes تاعي يجوني طريين ويحكموا لي la forme تاعهم، يقعدوا هكاك lisses من الفوقه. وهذا ما كان. والمهم هكا خلطوهم مليح مليح وشكليهم des boulettes، تبغي ديريهم صغار تبغي ديريهم كبار متوسطين كيما تبغي نتيا. وهنا la quantité كيما تبغوا نتوما على حساب العائلة تاعكم، على حساب مقدوركم، كل وحده وشحال تبغي دير. ومن بعد هنايا صاي خليتهم على جهة. هنايا كي طاب اللحم تاعي، شوفوا طاب لي انايا خليته واحد الساعة ولا هذاك، شوفوا دابلي دابلي ماشي طابلي داب، شغل متامنوش عقلكم. دوك تشوفوا même كي غادي نرفده غادي يبدا يتحلي. نتوما ماذا بكم تخلو ديروا واحد 50 minutes 45 minutes على حسب la cocotte تاعكم. انا الكوكوط تاعي طيب بالخف، طيب غاية. ومن بعد هنايا normalement تقلعوا اللحم تاعكم ومن بعد تزيدوا هذوك les boulettes تاع كفته. انايا مع رمضان كنت شوية مخروده، درت les boulettes قبل ومن بعد عاد قلعته. المهم نتوما قلعوا قبل اللحم ومن بعد عادك حطوا هذوك les boulettes تاعكم. باش اللحم ما يزيدش يطيب لكم كتر، وباش les boulettes يلقوا البلاصة وين يطيبوا مليح، ما يتكرفسوا لكمش كيما نقولوا. ايا وحطوهم على نار قليله، خلوا باش la sauce هذيك ما تنشف لكمش، وخلوه يطيبوا. هما بالخف يطيبوا شتو، ما يشدوش الوقت. وها voilà ال plat تاعي، ديكوريته حطيته، جا بزاف بنين، قلت لكم كيما تاع العراس يجيكم ما شاء الله. شي تجربوه، ما تنسونيش abonner و like، و à la prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.